معترف منهل صافي المياه إلا بعد إلمامه إلماما تام في علوم البلاغة بأسرارها وتدلعه بلطائفها وإشاراتها، ثم اعتنائه بنزل الكلمات تقديما وتأخيرا، ذكرا وحذفا، وكذلك أنظاره المتآنية على كلامه نظما ونسقا، إيجازا وإطنابا. فالبلاغة إذا تعينك بأن تستدل على إيجاز القرآن ودليل النبوة واستشهاد العلماء واستدلالاتها، كما يقول إمام البلاغة أبو الهلال العسكري في كتابه النافع الصناعتين: إن أحق العلوم بالتعلم وأولاها بالتحفظ بعد المعرفة بالله جل ثناؤه علم البلاغة ومعرفة الفصاحة الذي به يعرف إعجاز كتاب الله تعالى. وقد علمنا أن الإنسان إذا أغفل علم البلاغة وأخل بمعرفة الفصاحة لم يقع علمه بإعجاز القرآن من جهة ما خصه الله به من حسن التأليف وبراعة التركيب. ومن ثم كانت البلاغة عند علمائها أهم العلوم التي تعين على فهم القرآن الكريم وإعجازه بما حواه من مقاصد ومعاني، ولذلك حمل عنه طاهر الجرجاني في كتابه دلائل الإعجاز على من زهد في هذا العلم ولم يعلم أنه لا يوجد علم هو أرسخ أصلا وأبسط فرعا وأحلى جنى وأعظم فضلا وأكرم نتاجا وأنور سراجا من البيان. وكذلك جعل المحشري معرفة كتاب الله وأسراره مقصورة على البراعة في علم البلاغة حين وصفه بعلم المعاني والبيان، ورأى أن أي عالم لا يمكنه أن يتصدى لتفسير كتاب الله ومعرفة سر إعجازه إلا ويكون قد برع في علمين مختصين بالقرآن وهما علم البيان وعلم المعاني. أيها الإخوة، فنصف هؤلاء الأئمة جهابذة وأعلام الزمان أوضح شاهد وأوثق دليل على أهمية دراسة البلاغة والوقوف على الإشارات وتلميحات كتاب الله ومعرفة جواهر آياته المباركة. ولذلك يلزم على من يقتحم هذا البستان ويتصدى أن يقطف من ثمارها ويشم من أزهارها أن يخوض أولا في أمواج بحار البلاغة الزاخرة وعلومها، ويجول في أعماقه وأطراف أمواجه كما يقتحم الوارد المتلمس ويقترف الوارد المتغمس إليه جواهر البحر ولآلائه وأصدافه في بحر لجه يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. أيها الإخوة، كما أسلفنا أن ملكة الفهم والتذوق لفهم أسرار العبارة القرآنية والدقة في معرفة حقائقها لا يمكن إلا بالبلاغة، حتى لا يكون الرجل العالم البصير مفسرا حاذقا ومدبرا فاحصا لا يخلق من القرآن ثمارا إلا بعد الثناء التام والوقوف المستمر على علوم البلاغة ودرك معانيه وأساليب بيانها، كما يقول الإمام الزمخشري: والنحوي ولو كان أنحى من سلويه، واللغوي والواعظ والقصصي لم يستطع أن يفسر كتاب الله إلا إذا درس علمين، علم البيان وعلم المعاني. ولذلك أشار علي أستاذي الكريم الدكتور محمد سليم حفظه الله ورعاه أستاذ قسم اللغة العربية بأن يعتني بعلوم البلاغة مطالعة ودراسة، بحثا وفحصا وخاصة علم المعاني منها، لكي أفوز به وبقواعده في تطبيقات الآيات القرآنية من الثامن عشر إلى 24 سورة وآية